उन्वान इसका यह है वरहल आलिमुन लुग़वी कबीर डॉक्टर फ़ा अब्दुल रहीम अलमौलूद सनत 39 व 900 व अल्फ। और अभी इनकी वफ़ात हुई तो मालूम है आपको। हुआ अहदुल उलमाइल आलाम व मिन फ़ुहूलिल बाहिसीन अलमुआसिरीन अलमुबर्रिज़ीन फ़ी ख़िदमतिल लुग़तिल अरबिय्यति तदरीसन व तअलीफ़न व तहक़ीक़न व इस्तिदराकन यशहदु ज़ालिका कुल्लहु आसारुहु अल-इल्मिय्यतु व इंताजातुहु अल-मुअजमिय्यतुल मतबूअतुल मुतदाविलतुल मक़बूलतु लदा तलबतिल इल्म फ़ी अर्जाइल मामूरा मिनहा अल-क़ौलुल असील फ़ीमा फ़िल अरबिय्यति मिन अद-दख़ील अलक़ा अलैहि अल-मुअल्लिफ़ ज़ौअन मुअर्रिफ़न बिही क़ाइलन लम्मा फ़रग़्तु मिन तहक़ीक़ अल-कलिमात अद-दख़ीलत अल-वारिदत फ़ी किताब अल-मुअर्रब लिल-जवालिक़ी अरदतु अन अक़ूम बिदिरासत मा फ़ात अल-जवालिक़िय्या मिन हाज़िहि अल-कलिमात गैर अन्ननी वजदतु अन्नहा कसीरतुन व यहताजु जमुअहा व दिरासतुहा इला वक़्तिन क़द यतूल फ़रअयतु अन अक़ूम बिदिरासत बअदिहा अल-आन अला अन अऊद इलैहा फ़ी फ़ुरसतिन उख़रा। यक़ूल अद-दक्तोर फ़ख्तरतु मिनहा नहव 500 कलिमतिन व हक़क़तुहा फ़ी हाज़ा अल-किताब इला अन क़ाल अद-दक्तोर बाज़ु हाज़िहि अल-कलिमात वरदत फ़ी मुक़द्दिमती अल्लती जअलतुहा फ़िल मुअर्रब गैर अन्नहा वरदत हुनाक अर्ज़न मूजज़न फ़क़त वलम अतअर्रज़ लहा बित्तहक़ीक़ वजाअत हुना फ़ी हाज़ा अल-किताब मशरूहतन मुहक़क़तन। अम्मा अल-मुअर्रब मिन अल-कलाम अल-अजमी अला हुरूफ़ अल-मुअजम अल्लज़ी अर्रफ़ बिही तिलमीज़ुना अल-फ़ाज़िल सलमान नसीम तालीफ़ अल-जवालिक़ी अबी मंसूर महबूब बिन अहमद अल-खुदैरी अल-मौलूद सनत 65 व 400 वल-मुतवफ़्फ़ा सनत 40 व 500। फ़हक़क़ डॉक्टर फ़ा अब्दुल रहीम कलिमातिही बिइरजाइहा इला उसूलिहा व ज़िक्र मआनीहा अल-असलिय्या व ततब्बुअ अत-तग़य्युरात अल्लती तरअत अलैहा कमा तबय्यन ज़ालिका बिमा हुवा मकतूबुन अला ग़िलाफ़िल किताब। वक़द अफ़ाद अल-मुअल्लिफ़ फ़ी तस्दीरिही लिकिताब अल-जवालिक़ी क़ाइलन लक़द तुबिअ अल-मुअर्रब मर्रतैन तुबिअ अल-मर्रत अल-ऊला फ़ी मदीनत लेब्ज़ हाज़ा मदीनतुन इल्मिय्यतुन फ़ी अल्मानिया युक़ालु लहा अकैडमिक सिटी युअद्दु मिन अकैडमिक सिटी सनत 67 व 800 व अल्फ बेतहक़ीक़ एडवर्ड ज़खाऊ ज़य्यल हाज़ा अल-मुहक़क़िक़ الكتاب بتعليقات بالألمانية ذكر فيها أصل عدد من الكلمات وطبع المرة الثانية بمصر سنة 42 و 900 وألف بتحقيق الشيخ أحمد محمد شاكر. قام أحمد محمد شاكر بتحقيق نص الكتاب من عدة مخطوطات ولم يترك للمستزيد مزيدا في هذا المجال. أما تحقيق الكلمات الدخيلة بمعنى إرجاعها إلى أصلها فلم يتعرض له أحمد محمد شاكر إلا قليلا واكتفى في كثير من المواضع بنقل ما ورد في المعاجم كاللسان لابن منظور الإفريقي والقاموس للمجد الفيروزآبادي. وأعد الدكتور फ़ا अब्दुल रहीम في مقدمته الضافية بحثا قيما في 3 أبواب عالج فيها المواضيع الآتية: المعرب وضوابط لمعرفته، اللغات التي أخذت منها العرب، تغيير المعرب. وقد شملت هذه المباحث المهمة 88 صفحة. أما الطبعة الأولى للمؤرخ باعتناء الدكتور फ़ا अब्दुल रहीम فأصدرتها دار القلم بدمشق سنة 90 و 900 وألف. والكتاب الآخر معجم الدخيل في اللغة العربية الحديثة ولهجاتها،
والكتاب الآخر معجم المسائل النحوية والصرفية الواردة في القرآن الكريم، الإعلام بأصول الأعلام الواردة في قصص الأنبياء عليهم السلام. سيأتي ذكر التعريف بهذا الكتاب فيما يأتي إن شاء الله. سواء السبيل في العربية من الدخيل، دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها في 3 أجزاء، وهي من منشورات الجامعة الإسلامية بالمدينة، حظيت بالقبول وترجمت إلى اللغات وانتشرت الآفاق. نصوص من الحديث النبوي الشريف، توظيف الحديث النبوي الشريف لتعليم اللغة العربية. المسعف في لغة وإعراب سورة يوسف. الباحث عن الحقيقة، قصة سلمان الفارسي، إنهما من مشكاة واحدة، قصة المسلمين المهاجرين إلى الحبشة في بلاط هرقل، حديث أبي سفيان في مجلس هرقل. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك، حديث كعب بن مالك. هذه الكتب ال6 عبارة عن مشروع علمي لتعليم اللغة العربية من خلال النصوص الحديثية، وهي مفيدة جدا لتدريب الطلاب على مسائل النحو والصرف والإعراب وما إليها. اقرأ أو اسمع مقدمة كتابه أبشر بخير يوم، بقضها وقضيدها يتبين لك منهج المؤلف ومرماه في تأليف هذا الكتاب، حيث قال الدكتور: أما بعد، فنقدم للقارئ الكريم في هذه الرسالة المسماة أبشر بخير يوم الحديث الذي يقص فيه كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه قصة تخلفه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك وما ترتب على ذلك. وأضاف قائلا: حاولنا في هذه الرسالة أن نوظف الحديث لتعليم قواعد اللغة ومفرداتها وأساليبها، كما فعلنا في كتبنا السابقة. نصوص من الحديث النبوي الشريف والباحث عن الحق، وإنهما من مشكاة واحدة وفي بلاط هرقل، لإيماننا أن خير وسيلة لتعليم اللغة هي أن يقرأ المرء نصوصا حية لتلك اللغة قراءة مرشدة يرشده من خلالها خبير لغوي إلى ما في هذه النصوص من قواعد وأسرار ودقائق لغوية قد لا ينتبه لها القارئ، ثم يقدم له تمارين مقننة ترسخ القواعد في ذهنه، يشبه الخبير اللغوي في مهمته هذه المرشد السياحي الذي يستنطق النؤي والأحجار في الأطلال. أما النؤي وهو الحفير حول الخباء أو الخيمة يمنع من السيل، فيحولها إلى ديار تنبض بالحياة، أي تتدفق وتتحرك. واستمر قائلا: لقد زيلنا الحديث ب3 أشياء: شرح للمفردات، وإيضاحات نحوية وصرفية، وتمارين. في شرح المفردات لم نكتفي بذكر معنى الكلمات فحسب، إذ للكلمة جوانب أخرى لا بد من معرفتها لمن أراد أن يوظفها في كلامه، كباب الفعل الثلاثي المجرد والحرف الذي يتعدى به، إذ كان مما يتعدى بحرف، وعدد مفاعيله ومصدره، وكتذكير الاسم وتأنيسه وجمعه، وكونه اسم جنس جميعا أو اسم جنس إفراديا وما إلى ذلك. وأنهى مقدمته قائلا: وفي مجال شرح المسائل النحوية والصرفية أكثرنا من الأمثلة، فبالتمثيل تتضح القاعدة، وراعينا أن تكون الأمثلة متصلة بحياة الدارس ومتجددة. أما التمارين فمتنوعة يتعلق بعضها بفهم النص وبعضها بفهم اللغة. وكتاب صدر حديثا قبل وفاته
سحر الألحاظ في شعر الألفاظ. هذا كتاب مهم جدا. تعرفون معنى سحر الألفاظ؟ ما معنى سحر الألفاظ؟ سحر الألحاظ. عيون. هذا نعم. أما قصد المؤلف بشعر الألفاظ اللذة والمتعة يجدها الدارس عندما يكتشف ما تخفيه الكلمات من أسرار وأخبار، غير أن الكلمات تظن بها أي تبخل تظن بها أشد الظن إلا على من يملك مفاتيحها، فهي كدار نعم التي قال فيها النابغة الزبياني: فاستعجمت دار نعم ما تكلمنا. فاستعجمت دار نعم، تعرفون دار نعم، ما تكلمنا. استعجمت أي سكتت. يقال سألته فاستعجم، يقال سألته فاستعجم أي سكتت. فاستعجمت دار نعم ما تكلمنا، والدار لو كلمتنا ذات أخبار. ليست الكلمات، استمعوا إلى ذلك، إلى تشريح هذا، ليست الكلمات مجرد ظروف للمعاني، إنما هي سجل للتاريخ ووثائق لعادات الشعوب وتقاليدهم، وبعضها مدافن لاعتقادهم الدينية وأوهامهم الباطلة، ومنها كذلك يحتزن خيالهم المجنح. والكتاب يعالج المواضيع الآتية: كلمات تعكس العادات والتقاليد، كلمات تعكس عقائد الشعوب، كلمات اشتقت من الأعلام، كلمات تشير إلى ظروف نشأتها، مسارات تغير الدلالة، كلمات أساسها الخيال، تغير المعنى بسبب التفاؤل، توليد الكلمات. وأنهى المؤلف كتابه بخاتمة: وإنني أكتفي بذكر قطعة من أوائلها، وذلك للوقوف على مقصد المؤلف من تأليف هذا الكتاب. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والآن وقد انتهيت أيها القارئ الكريم من قراءة الكتاب، وقابلت فيه كلمات تقص عليك قصصها وتفشي لك أسرارها وتسرد لك أخبارها، ولم تستعجم أي لم تسكت، ولم تستعجم كدار نعم، بل كانت ذات أخبار. لعلك تدرك الآن أن الكلمات على صغرها وضآلتها إنما هي أسفار تحتوي على أسرار وأخبار، وهي مصدر متعة ولذة. أما كتابه الإعلام بأصول العالم الواردة في قصص الأنبياء عليه السلام، فقد أصدرته دار القلم بدمشق سنة 400,000، وقد شيده المؤلف بمقدمة مفيدة عرف فيها بكتابه هذا قائلا بعد البسملة والحمدلة والتسليم على النبي: أما بعد، فإن هذه دراسة تأصيلية أي تقعيدية أي تقنينية، دراسة تأصيلية للأعلام الواردة في مجال قصص الأنبياء عليه الصلاة والسلام، وتشمل الأعلام الواردة في القرآن الكريم، وقد أوردها الجواليقي بالمعرب، وتناولتها بالدراسة عند تحقيق الكلمات الواردة فيه، غير أنني حققت بعضها بتوسع في كتابي هذا. والأعلام الواردة في كتب السيرة والتاريخ والتفسير لأزواج بعض الأنبياء وأولادهم، وللملوك المعاصرين لهم، وللموالين والمعاندين لهم، ورجال صالحين وغيرهم. وقد بقى في معظم هذه الأعلام تصحيف وتحريف، وتعددت صيغ كثير منها، بعضها قريب من الأصل وبعضها بعيد عنه كل البعد. وأضاف قائلا: معظم هذه الأعلام عبرية، إذ لها صلة بالأنبياء عليهم السلام وتاريخهم، وبعضها التي لها صلة بالنصرانية سريانية ويونانية،
واستمر الدكتور إفادة إن هذه الأعلام واردة في كتب اليهود والنصارى، وهذه الكتب وإن كانت محرفة فإن الأعلام لا تكون محل تحريف في الغالب، إنما يقع التحريف فيما ينسب إلى أصحابها من أفعال وأقوال. ومن ثم فإن ابن كثير لم ير بأسا في نقل الأعلام من التوراة الموجودة في أيدي اليهود. وتناول المؤلف في مقدمته مبحثين مهمين، وهما أسباب حدوث الاختلاف، أصوات اللغة العربية وطريقة ضبطها في الكتابة العربية. ثم بين منهجه في طريقتي الإحالة على كتب اليهود والنصارى ومعالجة الأعلام، والله الموفق. هذا وبقي علي، أعطني كأسا من الماء. هذا وبقي علي أن أذكر ترجمة موجزة للدكتور فعبد الرحيم، فهو من مواليد سنة 33 و900 وألف بمدينة فانيامباري بولاية تاميل نادو في جنوب الهند. تلقى أولويات العلوم العربية والدينية بمنطقته، وحصل شهادة أفضل العلماء في اللغة العربية والعلوم الإسلامية من جامعة مدراس، وماجستير في اللغة الإنجليزية من جامعة مدراس، وماجستير في اللغة العربية وجامعتها وآدابها من جامعة الإغار الإسلامية، والدكتوراه في أصول اللغة العربية من كلية اللغة العربية بجامعة الأزهر بمصر سنة 73 و900 وألف. وكان موضوع رسالته كما تفضل عزيزنا سلمان نسيم تحقيق كتاب المعرب للجواليقي. والدكتور فعبد الرحيم يجيد 14 لغة، وقال الأخ 12 لغة، 14 لغة. تولى عدة مناصب في جامعة الهند وخارجها، فكان محاضرا للغة الإنجليزية والعربية في جامعة مدراس بالهند، ورئيس قسم اللغة الإنجليزية بجامعة أم درمان الإسلامية بالسودان، ومدير شعبة اللغة لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها في الجامعات الإسلامية بالمدينة، وأستاذا مشاركا بكلية اللغة العربية بالجامعة الإسلامية بالمدينة. وكان يعمل بمركز الترجمات بمجمع ملك فهد بالمدينة لطباعة المصحف وترجمة معانيها باللغة العالمية، حتى جاءه الأجل المحتوم في ليلة الجمعة المباركة بتاريخ 19 أكتوبر، وصلى عليه المسلمون في المسجد النبوي يوم الجمعة في 20 أكتوبر، ودفن بالبقيع رحمه الله تعالى، وأمطر عليه شعابيب رحمته. وإني أدركت أسره أيام دراستي باللغة بالمدينة في الفترة 85 900 وألف إلى 79 900 وألف، وكنت أجتمع به بين الحين والحين، ولم تفتني زيارته كلما جئت المدينة، ولقيته آخر مرة عام كذا وكذا حين شاركت موسم الحج على ضيافة خادم الحرمين الشريفين، وصاحبني في هذا اللقاء الكريم محمد فرمان والمرحوم محمود حسن الحسني، وقد زودني في هذا الاجتماع به بكتابه سحر الألحاظ في شعر الألفاظ الصادر العام نفسه. وكان رحمه الله دمس الخلق لين العريكة طويل القامة خفيف الجسم، يغلبه الهدوء والصمت والسكوت، وكان بينه وبين عالم ندبة العلماء صلة قوية، وكان مشايخ الندبة يلقونه حين زيارتهم المدينة. وقد زار الدكتور فعبد الرحيم ندبة العلماء بلكنو غير مرة. لا جرم أن الدنيا العلم قد خسرت
أن دنيا العلم قد خسرت بوفاته، وكان رحمه الله من نوادر الرجال في هذا الزمان الذي قل فيه العلم وكثر الجهل، والله المستعان. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشكركم على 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 على, على سماع حسن الاستماع، وبارك الله فيكم. हम शुक्रगुज़ार हैं उस्ताद गिरामी क़द्र मौलाना अबू सहबान रूहुल क़ुद्स नदवी दामत बरकातहुम के कि उन्होंने अपना कीमती और पुरमग़ज़ इल्मी मक़ाला पेश फरमाया, और मक़ाले में जो इल्मी मवाद था वो तो आपके सामने और आपने सुना भी। साथ में मौलाना का जो पुरकशिश अर्ज़ था, जिसकी वजह से हम लोग इस मक़ाले की में खोए रहे। फ़जज़ाकुमुल्लाहु खैर।